بغيتي انت جزائري؟ مع كل احتراماتي، مغربي بحالي بحالو، j'ai rien contre eux، ولكن كنبغيت مغربي بحالي بحالو. يا الفقيه، انا غادي نقول غير حاجه، والله لا نبغيك في الله. عادي عادي، حتى هو جزائري، حتى هو غير ربما يبغي جزائريه. يا ودي شوف، الله ينعل بولي ما يبغيش المغاربه. اه، الله يحفظك. راه والله كاع لا نبغيو نبغيك في الله. الجزائريين، ولكن ما نقدرش انا نمشي نمشي. وانت شوف، انا شوف، اسمع. ça fait plaisir طلعت معاك، نقسم انا لك بالله. كيحبونا الجزائري وانت انا كنحبهم. صلي على عزيز. النبي عليه الصلاة والسلام. الله عليه وسلم خويا. اقسم بالله الذي خلق السماوات والارض لا نبغيكم في الله. الله يحبك، الله يحبك. الله يرحم الوالدين تاوعك، والله يرحم اللي رباك، والله يرحمك ويرحم والديك. انا والله الا كان واحد محبة خاصة للجزائريين، والله زعما. الله يفتح عليكم اخويا. محبة من القلب والله العظيم. عاودي، حنا الشعب مع الشعب، حنا خاوه خاوه اخويا. هذا المنبر راه اي واحد كيسعى في الفتنة ما بين المغرب والجزائر راه ماشي جزائري حر، ماشي مغربي حر. هذا ما كان حبيبي، والله لا شوف ما ça fait كاينش plaisir، انا والله فرق طلعت مع خويا، un grand plaisir حبيبي. مرحبا. ونبغيوكم كاع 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 في الله، والله لا كاع في الله.